يا مساء الفل عليكم، انا مروه الشافعي. النهارده من مطبخي هقولك ازاي تعملي تتبيله حلوه جدا للشيش طاووق. سهل قوي. لو طب ناس عليكي فجاه او راجعه من الشغل تعبانه او في يوم كسلانه مش عايزه تطبخي، مفيش اسرع ولا اسهل من الشيش طاووق. الشيش طاووق في ناس بتعمله بصدور الفراخ وينفع طبعا، بس الحقيقه انا بحب قوي الاوراق، بتبقى اطرى ومبتاخدش وقت في التسويه. بقطعها مكعبات صغيره واحضر التتبيله: فنجان صغير من اللبن وفنجان صغير من الزيت، معلقتين كبار من صلصه الطماطم، عصير ليمونه كبيره، ومعلقه كبيره من المستردة، ومعلقه كبيره من الملح والفلفل والبابريكا والبصل الباودر والثوم الباودر، وبهارات فراخ او بهارات لحمه او السبع بهارات، اي بهارات عندك. وتقلبي الخلطه وتحطي عليها الفراخ وتسيبي الفراخ في التتبيله بقى تتشرب. يا سلام لو من بالليل كده في التلاجة، هتدي طعم تحفه. او تشيليها في الفريزر كده متبله، وقت ما تحبي تعملي شيش طاووق طلعي على طول واعملي. لكن لو مستعجله ممكن تسيبيها في التتبيله نص ساعه. هنحضر فلفل الوان وبصل متقطع مكعبات، وطبعا السيخ بتاع الشيش طاووق. هنحط البصل والفلفل والفراخ ونظبطهم بقى زي ما احنا عايزين. بصوا الالوان حلوه ازاي. طبعا ولعي الفرن من قبلها، عايزين فرن سخن على درجه حراره 200 علشان نسوي فيه الشيش طاووق. هنجيب صينيه فرن، حطي عليها ألمنيوم فويل، وهنرص الشيش طاووق وندخله يستوي من 30 ل 35 دقيقه تقريبا. عقبال ما يستوي هنعمل بقى سلطة زبادي خطيرة. هنجيب خيارية كبيرة ونقشرها ونبشرها. طبعا الخيار بيبقى فيه مية كتير، هنحط عليه معلقة صغيرة من الملح، وده هيساعد الخيار ان هو ينزل ميته، ونحطه في مصفى ونسيبه بس 10 دقايق. طبق تاني هنحط فيه كوبايتين من الزبادي، عليهم فصين توم مهروسين وملح وفلفل وكام ورقة نعناع كده تقطعيهم صغير وتحطيهم على الزبادي. بصوا بقى الخيار نزل ميته كلها ازاي. حاولي تعصريه كويس قوي من الميه وتضيفيه على الزبادي وقلبيهم بقى. احلى سلطه زبادي وسهله وسريعه وتتاكل مع كل المشاوي، تجنن. قبل الاكل بس على طول بيحط لها معلقتين كبار كده حلوين من زيت الزيتون، تبقى تحفه. بالهنا والشفا. ريحة الشيش طاووق طلعت طبعا خطير، تحفة ومستوي ويجنن. هنولع له فحمة عشان يبقى بطعم وريحة الفحم، وهنطفيها بنقطتين زيت ونغطي على طول لمدة 5 دقايق عشان الدخان بس كده يتغلغل جوه الفراخ ويعمل ريحة وطعم يجنن. وبس خلاص، تحفة سهلة جدا. ممكن تاكليها مع رز أصفر، مع رز أبيض، مع مكرونة، زي ما انت عايزة. سيدي بقى كده على رغيف عليه معلقة كبيرة كده من سلطة الزبادي وسيخ من بتوع الشيش طاووق ده. الله الله الله، خطير. جربوه هيعجبكم جدا. وصفة سهلة، ولو عجبتك الوصفة وعجبك الفيديو ياريت تعملي له لايك وشير. ميرسي جدا لمتابعتكم.